وقدمت الشركة الكورية الجنوبية للتجارة الإلكترونية كوبانغ أوراقها لبورصة نيويورك، وذلك تمهيدا للاكتتاب العام والذي من المتوقع أن يقيم الشركة عند 50 مليار دولار. يعتبر صندوق رؤية التابع لسوفت بانك من أكبر الرابحين من عملية الاكتتاب، حيث يملك الصندوق حصة 37% من الشركة الكورية الجنوبية. بالإضافة إلى ذلك يعد صندوق أو استثمار الصندوق في الشركة من أكبر 10 استثمارات حصل عليها تمثل ثلثي محفظة الصندوق. إذن للمزيد حول هذا الاستثمار أو هذه الخطوة من قبل كوبانغ ينضم إلي مباشرة من المنامة عبد المحسن العمران، المدير التنفيذي لدى فاميلي أوفيس. عبد المحسن، أهلا بك. بداية أود أن أسمع تقييمك لهذه الشركة كوبانغ من حيث تمركزها في السوق، في تمركزها في قطاع الإي كوميرس، وأيضا قيادتها أو مكانتها من حيث البريميوم الذي يمكن أن يكون المستثمر مستعد للاستثمار فيها. أخت فاطمة، مساء الخير لك والمشاهدين. كما تعلمين هناك اتجاه كبير من قبل المستثمرين في الاستثمار في هذا النوع من الشركات. فترة ال5 سنوات الماضية هناك تطور كبير في شركات التكنولوجيا ورغبة شديدة من قبل المستثمرين لهذا النوع من الاستثمار. شركة كوبانغ هي شركة معادلة لشركة اي باي الموجودة في أمريكا. اي باي متواجدة كذلك في كوريا، إلا أن شركة كوبانغ تطورت بوتيرة أعلى، تمكنت من إنشاء مراكز لوجستيكية للتوزيع لا تبعد أكثر من 10 كيلومتر تقريبا عن أي عميل في 70% من كوريا، وهذا مكنها من الحصول على حصة كبيرة من السوق. نعم. رأيك في تقييمها؟ طبعا التقييم هذه ترجع للمدراء أو المستشارين الماليين، ويؤخذ بالاعتبار ما هي الشركات المماثلة التي تم طرحها في الفترة الأخيرة. مكرر الربح، طبعا مكررات الربح لا توجد في معظم هذه الشركات، لأن معظم هذه الشركات لا زالت التدفقات النقدية لا زالت بها بالسالب وربحيتها لا زالت بالسالب. هذه الشركات تتداول كمكرر من المبيعات. آخر أرقام اطلعت عليها 12 بليون دولار. من هنا يأتي التقييم لهذا النوع من الشركات بناء على المبيعات وليس على الربحية كما تعودنا عليه في معظم الشركات. برأيك لماذا نختار سوق نيويورك لإدراج هكذا شركة؟ طبعا طرح كبير مثل هذا بهذا الحجم يحتاج سوق عميق يمكن الشركة من الحصول على هذا النوع من الاستثمار، وكذلك تعريف الشركة في الأسواق العالمية، بحيث أن مدراء المحافظ في العالم يكونون جزء من محافظهم حصة في مثل هذه الشركة. الشركة لها أهداف طويلة المدى ستمكنها من ذلك. يجب الذكر بأن احنا استثمرنا في هذه الشركة عام 2017 ونملك حصة لعملائنا، وهذا النوع من الاستثمار لا يتم عن طريق شركة واحدة فقط، بل يتم عن طريق التنويع للعملاء في شركات مختلفة. فعلى سبيل المثال الكل يعلم شركة تيك توك مملوكة من قبل شركة اسمها بيت دانس. هذه شركة ستأتي كذلك في الطرح في المستقبل القريب. هذه شركة كذلك أخرى نملكها لعملائنا والله الحمد. طيب، لما استثمرتم في كوبانغ بال 2017 كم كان التقييم آنذاك؟ وكم كان حجم استثماراتكم؟ طبعا في اكيد تعلمين هناك مذكرات سريه لا تسمح لنا بان احنا نطرح هذه الارقام، لكن حصه الحمد لله كافيه لعملائنا. طيب، مدام عبد المحسن معنا، حاستغل وجودك وحسألك عن قصة لوسيد وسباك تشرشل اللي لربما PIF بيجربوا تجربة جديدة لاستثمار عززوا مكانتهم فيه، وسوف يدخلونه بالسوق بطريقة جديدة، طريقة عليها اهتمام قوي من قبل المستثمرين، طريقة أيضا تهمش الطريقة التقليدية للIPO وبتزعل شوية البنوك الاستثمارية اللي كانوا بيستفيدوا من قيامهم بكل التحاليل والدراسات وأخذهم وقت كافي للحصول على كل الموافقات وغيره. رأيك؟
والأهم من هذا طبعا أنهم يأخذون أتعاب ما بين 2 إلى 6% على الطرح، بينما الطرح يكون مسبق مبيوع إلى المستثمرين. فهذا أحد الأسباب الرئيسية. كذلك من ناحية قانونية أو عملية التسريع الطرح، وجود السيولة الهائلة من الضخ الكمي. الضخ الكمي هو الأموال التي ضخت من قبل البنك المركزي أو البنوك المركزية، مكن كثير من المستثمرين أو بعض الشركات الاستثمارية نقدر نقول استغلال فرصة السيولة لتمكنهم من الحصول على صفقات جديدة بأسعار يعتقدون أنها قليلة، لكن أنا أعتقد عملية السباك هذه قد لا تأتي بثمار على المدى البعيد. هي تستغل حدث معين نعيشه اليوم، لكن لا أعتقد أن هذه الصناعة ستستمر على المدى البعيد. عبد المحسن العمران، المدير التنفيذي لدى The Family Office، شكرا جزيلا لك.